مشيتي فيها راه يدك الله تعجبتيني غير غادي بانت بحال واحد القضيه حتى من تكون راكب انايا فهمت شفت كيفاش يدير كيفاش لا لا بصح الموتور ناضي انا مابقاش غنبيه كاع ماشي بحال جي بي اس ديال جي اس ديال 1200 ديال بي ام موطور اخاي تبارك الله شي ماكينه لومبرياج فيه واحد الله يحفظك لومبرياج عرفتي شنو مشيت تسوق شي حاجه مليحه عرفتي تبارك الله لومبرياج السلام عليكم الشباب صافا لاباس عليكم. عندنا اليوم تيست رايد ديال الياماها الفيراغو هادي موديل 1993 اللهم بارك. تبارك الله اللهم بارك. موتور عامر موتور غزال اخوتي فيرسيون سي كريزر موطو 256 سي. الوغ الاخوان غنبداو دابا ب لا كونتور. سي لا كونتور كما كتشوفوا ديزاين كلاسيك طابلو انالوغ الشباب، ولكن البوزيسيون خوت اللهم بارك الماكينه تبارك الله اللهم بارك. كما كتشوفوا بوزيسيون لا ستيل ديال المرايات ستيل غزال تبارك الله اللهم بارك. داكشي ديزاين كلاسيك رودستر كلاسيك بحال هارلي دافيدسون. ولكن هاد التيست رايد اليوم الاخوان واحد التيست رايد لدبابة الياماها. هذه هي دبابة الياماها الاخوان، كنعتبروها بالخدمة النقية والخدمة الأولى اللي دارت الياماها صراحة. هذا الموتور 1993 وحنا دابا في 2021 وباقي خدام وباقي الماتياغ ديالو ولا الكاروسري البويسونس ديال الماكينه الغزال اللهم بارك. وحتى السويتش ديال لا موطو بالنسبه لين كومبلي ديال الاشابمون ديال البو غزال تبارك الله. عرفتي الركبه خوتي يا سلام كما درت التيست رايد السيمانه اللي فاتت الاخوان في الاكيلا الهيو سونغ 250 حتى هي تقريبا ما كاينش شي فرق، ولكن لا بويسونس ديال هذه الماكينه كاين فرق شاسع فرق كبير الاخوان. وموتور خفيف باغ كونطخ ديال الاكيلا هيو سونغ ديال الفيرسيون ديال كوريا. هذا تقريبا البوا ديالو خفيف عليه. هذا البوا تقريبا الاخوان بالضبط فيه شي 137 كيلو. باغ كونتر الاخر كان فيه تقريبا شي ثقيل شي شويه، كان فيه تقريبا شي 155 كيلو ثقيل هذاك الاكيلا هيو سونغ. الوغ اخوتي الماكينه الفيتوين ماكينه دو سيلندر الفيتوين على شكل في. طبيعه الحال خد تيب ديال لا موتور سي 4 طون ماشي سكوتر غدا غادي نقولوا ليه دو طون. ولكن الاخوان البوزيسيون والركبه الكيدون سيليكات عرفتي غزال تقريبا والفريناج عرفتي الفريناج القدامي الفريناج ديسكو غزال تبارك الله اللهم بارك. بالنسبه للفريناج اللورا الاخوان سي فريناج كاين طومبور فريدوات ما فيهاش الفريناج ديسك. وبالنسبه للا بي اس الاخوان ما كايناش لا بي اس، هذا الفيرسيون قديمه ما فيهاش لا بي اس. حتى تقريبا الاخوان هاد الفيرسيون هذه ديال الفيراغو ديال الياماها تقريبا بدات من 1989 حتى ل 2007. عرفتي البوزيسيون والصوغه غزاله الاخوان. الموتور زوين تبارك الله. كما قلت راه الدبابه ديال ياماها راه هي هذه. عرفتي صراحه الموتور عرفتي راه ما دخلتش ليا الدماغ ديالي باش سمعت لا موديل ديال هذا الموتور هذا. انا كيسحب ليا شي فيرسيون 2007 ولا 2009 ملي سمعت 2003 وفي هاد ليطا هادي عرفتي راه صراحه راه عرفتي تعجبت باش تعرف يعني الماتياغ ديال كيسكيو موطو جابونيز. راه عرفتي راه الماتياغ غزاله تبارك الله ماتياغ صحيحه. راه دوك الناس الاخوان راه ما تيضحكوش الجابون راه ما تيضحكوش مع الماتياغ كيصنعوا الصح والعمل. الو الاخوان كما قلنا الماكينه فيتوين دو سيلندر
الوغ 400 باب باغ سيلندر اخوتي، يعني كل سيلندر فيه 400 باب. غوفغواديسمون اخوتي باغ لير كيما كتشوفوا، يعني الغوفغواديسمون يعني بالبرد باش كتبرد لنا الماكينه. بالنسبه للفيتاس، الفيتاس فيها تقريبا 5 فيتاس 5 رابور، سيستيم تاع اي موتور كبير، بروميير لتحت وكلشي الفوق. الوغ قلنا الفريناج، هضرنا على الفريناج، دونك غادي نهضروا دابا على لي فورج. لي فورج اخوتي، لي فورج بالنسبه لي فورج فيهم لي فورج انفيرس فيهم 33 تقريبا مليلتر. وبالنسبه لي زامونتيسور 12 زامونتيسور كاينين لور، جوج شكل ديال لي زامونتيسور لور تقريبا فيهم مزيانين، جاو بواحد الماتيير مزيانه. عرفتي اخوتي سانكيام، اللهم بارك، عرفتي لا بويسونس ديال الماكينه غزاله تبارك الله. فيها هذه اخوتي ما غاديش ندير توب سبيد، مي لا توب سبيد ديال هاد الفيراغو هذه تقريبا شي 140 كيلومتر على حسب الماكينه عاوتاني، وعلى حسب ليطا د الماكينه واش باقا نقيه. وهذه راه بانت لي اللهم بارك. ما كايناش صراحه الطريقه اللي غادي ندير فيها توب سبيد. انا كنتيستي غير الديبار، الفريناج، التقليعه، يعني كتنعس اللهم بارك مزيانه، ماشي بحال اللي ظهر لي دوفيتسون كامل اللي سيري ديال هارلي دافيدسون ما كينعسوش. هادو عندك الياماها الفيراغو صراحه كتنعس كما بغيتي، كتحكم في الموتور كما بغيتي اخوتي. عرفتي صراحه ما غاديش نسخر نهبط من هاد لا موطو هادي اللي غزاله تبارك الله. لا كاباسيتي الخوت ديال بالنسبه للريزيرفوار ديالها كتهز تقريبا شي 9 لتر ونص. الريزيرفوار ما كبيراش بزاف، بار كونتر البيني اللي راه كتهز اكثر منها. شنو باقي ما هضرناش عليه الخوت؟ الفريناج قلنا الفريناج ديسك بالنسبه للقدام، اللور كاين غير فريدوات طومبور. توب سبيد الخوت حتى هي هضرنا عليها. لاسيغونس اخوتي سي لاسيغونس ديال 2600 درهم كاي موتور كبير. صراحه حنا السيستيم في المغرب لاسيغونس يعني من 125 للفوق، وانت طالع على لاسيغونس يعني كتكون 2600 درهم. و بالنسبه للخيل فالخوت ثلاثه ديال الخيل. بالنسبه للكونسوماسيون، كونسوماسيون حتى تقريبا شي 4% ديال الكونسوماسيون ولا اي 250. بيرمي الخوت بيان سور بالبيرمي اصي هادي ما نذاكروش عليها. البيرمي راه كيبدا من 125 راه خاصك البيرمي ديالها. ماتريكول كبير وما كتحتاج صراحه شي اكسبيريونس كثيره الخوت، يعني باش انك تسوق يعني من 125 او لا 150 حتى 250 تقريبا راه ما فيهم، ماشي نقول لا ميم بويسونس مي تقريبا يعني ممكن تسوقهم بالبيرمي A1. يعني من 250 الخوت للفوق دونك كتدخل في البيرمي A، وخاصك يعني واحد التكنيك وواحد الخبره يعني طويله بالنسبه لا موطو. فيها البنو الخوت ما هضرناش على البنو، فيها البنو اللور تقريبا فيه 130 والبنو ديال القدام فيه 110. الفريناج زوين هو نتيستيناه صراحه، الفريناج اللهم بارك. سلف لنا الاخ يوسف تبارك الله عليه تنشكروه. خوت بالنسبه لهذا الموتور هذا راه الخوت البيع غادي نخلي النمره ديال السيد اللي بغاه موتور غزال تبارك الله اللي كان مهتم. نخليه للسيد تتصلوا به، نخلي النمره ديالو على الشاشه تتصلوا به وتفاهموا معاه الا كنتي مهتم. اما الموتور انا دابا درت ليه لي تيست كاملين، الفريناج لا موتور اللهم بارك الماكينه غزاله تبارك الله. الفريناج ليطا ديال الموتور كل شيء تبارك الله الموتور. وحتى بالنسبه للثمن يعني جد مناسب، ما غاديش نقولوا صراحه حتى نخلي يعني اتصل بالسيد مولاها وتفاهم معاه، جد مناسب وما يكون غير خير ان شاء الله. الوغ نكملوا لي تيست رايد ديالنا. لا موطو الخوت سي فيراغو 250 سي سي من المحاربين، هاد الكريزر هادي من المحاربين ديال 1993
الدبابه ديال الياماها الخوت تبارك الله عليها. عرفتي صراحه موتور والله تنقولها وكنعاودها، موتور صراحه ضارب 93 عرفتي حتى 2021 ضارب يعني هاد السنين كلها، وباقي بهاد الماتياغ وبهاد هاد الليطه هذا راه اللهم بارك موتور يعني دال زعما موتور ديال الديناصور فهمتيني شبه انقراضي يعني ديناصور ماشي موتور غزال تبارك الله موتور اللهم بارك اخوتي. هنا حتى وسط يعني غادي نجربوه هنايا تقريبا وسط الديور كما يعني الموتور ممكن يعني تشد به الطريق، موتور يعني تمشي به وسط يعني وسط الطريق وسط الديور ما كاينش مشكل، وسط المدينه تشد به الطريق، موتور صالح لكل شيء. غزال تبارك الله كاع اللي عشاق ديال الناس ديال لي رودستر راه ما غاديش يندم على هذا الموتور هذا. هادشي كي تينعس الموتور تبارك الله اللهم بارك تينعس مزيان الموتور. موتور متحكم فيه كيما بغيتي، شاد في الارض يعني ما كاينش واحد صراحه ما كاينش واحد زعما واحد العرقاله في السوقان ديالو ولا شي حاجه، كتحكم فيه كيما بغيتي كدور. انا دابا غادي ندور غادي نضرب واحد صراحه واحد الدوميتور واحد الدوره صغيره وغادي ندور الكيدون كامل وغادي يدور الموتور ما كاين لا تعنكيش يعني ما كيتكالاش ليا الكيدون يعني بحال مثلا على ركابيه او لا على كيقيس ليا في الريزيرفوار ولا شي حاجه والو فليكسيبل مانيابل تري كونفورم الخوت. دابا غادي نرجعو الله يجعل البركه. الديبار عرفتي خوت عرفتي الديبار ديال هاد الموطو هادي غزال تبارك الله، عرفتي بروميير البويسونس اللي فيها زوينه، عرفتي دوزيام حتى هي كتقلع اللهم بارك موتور زوين تبارك الله. قلنا توب سبيد ديالو تقريبا شي 140 كيلومتر الخوت، راه صراحه شركه ياماها اللهم بارك ما كتصنع صراحه. حنا ما غاديش نشكروا الياماها ولكن ما نساوش عاوتاني الهوندا، الهوندا صراحه راه اللهم بارك شركه الهوندا شركه ديال بصح. الور الخوت حنا رجعنا دابا، كانت هذه تيست رايد ديال ياماها فيراغو 250 كريزر موديل 2093